قصة الانتخابات العراقية تشبه كقصة المحتال والحمار. الفرق الوحيد في هذه القصة يوجد محتال واحد، لكن نحن في العراق لدينا أكثر من 1000 محتال ومحتالة. اشترى المحتال حمارا وملأ دبره نقود من الذهب راغما عنه وأخذه إلى حيث تزدحم الأقدام في السوق، فنهق الحمار فتساقطت النقود من دبره، فتجمع الناس حول المحتال الذي أخبرهم أن الحمار كلما نهق تتساقط النقود من دبره. وبدون تفكير بدأت المفاوضات حول بيع الحمار، واشتراه كبير التجار بمبلغ كبير، لكنه اكتشف بعد ساعات بأنه وقع ضحية لعملية نصب غبية. فانطلق مع أهل المدينة فورا إلى بيت المحتال وطرقوا الباب، فأجابتهم زوجته بأنه غير موجود، فقالت لهم: سأرسل الكلب وسوف يحضره فورا. فعلا أطلقت الكلب الذي كان محبوسا، فهرب الكلب أمامهم. فعلا زوجها عاد بعد قليل وبرفقته كلب يشبه تماما الكلب الذي هرب. طبعا نسوا لماذا جاءوا، ففاوضوه على شراء الكلب، واشتراه أحدهم بمبلغ كبير. ثم ذهب إلى البيت وأوصى زوجته أن تطلقه خلفه بعد نصف ساعة ليستدعيه. بعد ذلك أطلقت الزوجة الكلب، لكنهم لم يرعوه ولم يعود أبدا. عرف التجار إنهم تعرضوا للنصب مرة أخرى، فانطلقوا إلى بيت المحتال ودخلوا البيت عنوة، فلم يجدوا سوى زوجته، فجلسوا ينتظرونه. ولما جاء نظر إليهم ثم إلى زوجته وقال لها: لماذا لم تقومي بواجبات الضيافة لهؤلاء الأكارم؟ فقالت الزوجة: إنهم ضيوفك فقم بواجبهم أنت. فتظاهر الرجل بالغضب الشديد وأخرج من جيبه سكينا مزيفا من ذلك النوع الذي يدخل فيه النصر بالمقبض، وطعمها في الصدر، حيث كان هناك بالونا مليئا بالصبغة الحمراء. فتظاهرت الزوجة بالموت، وصار الرجال يلومونه على هذا. فقال لهم: لا تقلقوا، فقد قتلتها أكثر من مرة وأستطيع إعادتها للحياة مرة أخرى. وفورا أخرج مزمارا من جيبه وبدأ يعزف. فقامت الزوجة على الفور وأكثر حيوية ونشاطا، وانطلقت لتصنع القهوة للرجال المدهوشين. فانسى الرجال لماذا جاءوا، وصاروا يفاوضونه على المزمار حتى اشتروه منه بمبلغ كبير جدا. وعاد الذي فاز به وطعن زوجته، وصار يعزف فوقها ساعات فلم تصحو. وفي الصباح سأله التجار عما حصل معه، فخاف أن يقول لهم إنه قتل زوجته، فادعى أن المزمار يعمل وأنه تمكن من إعادة إحياء زوجته، فاستعاره التجار منه وقتل كل منهم زوجته. وبعد أن طفح الكيل مع التجار ذهبوا إلى بيت المحتال ووضعوه في كيس وأخذوه ليلقوه بالبحر، وساروا به حتى تعبوا، فجلسوا للراحة فناموا. وصار المحتال يصرخ من داخل الكيس، فجاءه راعي أغنام وسأله عن سبب وجوده داخل الكيس وهؤلاء نيام. فقال له بأنهم يريدون تزويجه من بنت كبير التجار في الإمارة، لكنه يعشق ابنة عمه ولا يريد بنت الرجل الثري. وكالعادة طبعا أقنع صاحبنا الراعي بأن يحل مكانه في الكيس طمعا بالزواج من ابنة كبير التجار، فدخل مكانه. بينما أخذ المحتال أغنامه وعاد للمدينة، ولما نهض التجار ذهبوا وألقوا الكيس بالبحر وعادوا للمدينة مرتاحين منه، ولكنهم وجدوا المحتال أمامهم ومعه 300 رأس من الأغنام. فسألوه فأخبرهم بأنهم لما ألقوه بالبحر خرجت حورية وتلقته وأعطته ذهبا وغنما وأوصلته للشاطئ.
وأخبرته بأنهم لو رموه بمكان أبعد عن الشاطئ لأنقذته أختها الأكثر ثراء والتي كانت ستنقذه وتعطيه آلاف الرؤوس من الأغنام، وهي تفعل ذلك مع الجميع. كان المحتال يحدثهم وأهل المدينة يستمعون، فانطلق الجميع إلى البحر وألقوا بأنفسهم في البحر، وأصبحت المدينة بأكملها ملك للمحتال. فكم محتال لدينا في العراق، وكم أغبياء مثل سكان تلك المدينة لدينا ليستمر السياسيين بالحكم العراق لأكثر من 18 عام، والشعب سينتخبهم مرة أخرى. Çağır